سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا 5 كيف ما العاده، وتكونوا ان شاء الله يا ربي في احسن الاحوال. جمعه مباركه، تدخل عليكم بالصحة بطولة العمر وكاع اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي يا ربي تحقق ليه. ايوا البنات، غنبدا معكم ان شاء الله النهار ديالي من الصباح ديالو. دابا البنات لقيتوني يلاه كيف فطرت وغادي ندخل نطيب معكم الكسكسو، خليكم معايا ما تمشيو فين. وهنا البنات هادو هما المقادير ديال الكسكسو. هنا البنات خديت اللحم، ها نتوما هنايا راه كاينه كيلو ونص ديال اللحم. وهنا البنات عندي القرعه، هانتوما كتشوفوا معايا القرعه، خيزو، الربيع، المهم هادشي راه كلشي منقي كلشي واجد. هنا ال courgette، الكروم اولا les choux، كل واحد شنو كيقول له، والبصله ومطيشه. وغنبدا على بركة الله. واهم حاجة في هذه هي الكسكسو. البنات بالنسبة لي انا كنستعمل هذا الكسكسو هذا كما شفتوا معايا، هذا راه كسكسو complet ديال القمح الكامل. والبنات زوينة هاد الماركة هادي، ما كتعجن ما حتى شي حاجه، ماشي اشهار ولكن البنات راه الصراحة زوين، الا جربتوه غادي يعجبكم. نبداو الفيديو مجموعين. اول حاجة كنبدا على بركة الله، كناخذ طنجره كندير فيها شوية ديال زيت المائده، كندير فيها اللحيمه ديالي، و après البنات كنقرد عليها البصله وكندير التوزيره ديالي، يعني بزار، خرقوم، شوية ديال التحميره وشوية ديال السكينجبير، وكان اكيد البنات واحد المعلقة ديال السمن. فراه الكسكسو ما كيحلى الا اختي الا كان فيه شوية ديال السمن، وخصوصا الا كان عندك السمن يعني الطبيعي فكيجي زوين. البنات كما شفتوا معايا الطريقة ديال تقراض البصله، البنات كنقردها غير هكا عشوائيه. صافي البنات، وكندير الربيع اللي كيكون فيه القزبر والمعدنوس مربط كيما تعودنا اختي وكيما كانوا كيديروا الناس ديال زمان. والبنات هنايا من بعد ما كنوجد الطنجره ديالي كما شفتوا معايا، كندير على البصيله، كندير المطيشه محكوكه، كناخذ البنات واحد الحبة تكون كبيرة ديال المطيشه اولا جوج حبات، وكنحكهم البنات مزيان، وكنضيفهم البنات الربيع كما قلت لكم، وكنضيفهم اختي ندير عليهم التبزاره ديالتي كاملة، ونديرو البنات تشحر اختي، ونبدا نقلي في ديك اللحيمه البنات، نقلي فيها مزيان في البوطه اللي تكون شوية على عافية مهيله باش ما تحرق ليناش، وهكا نخليوها تقلى مزيان كما شفتوا معايا بالتبزاره ديالها، سكينجبير، الخرقوم، معلقه صغيرة ديال التحميره ومعلقة الملح البنات، وكما قلت لكم يعني هذه هي العطريه العادية. صافي البنات، ومعلقة كبيرة ديال ديال السمن. وصافي البنات الزيت هي الاولى اللي كنضيف، وصافي كنخليه يتشحر ليا مزيان. هنا البنات ملي كنكون انا كنشحرو كندير الماء يغلى باش يكون غالي مزيان البنات، وكان حتى كيسخن مزيان عاد يعني كنمرق، بينما كتكون يعني هكا اللحيمه ديالي تقلات مزيان. بالنسبة للخضره البنات انا راه ما كيعجبنيش اللفت وقوه الخضاري، فانا البنات هنا كندير غير الخيزو القرعة. هنا بالنسبة لي انا هنا خديت كيلو ونص ديال القرعة البنات الحمراء، خديت كيلو ديال الخيزو، نص كيلو ديال ال courgette، والبنات خديت هنا الكرم خديت النص ونص خليته البنات حيت كيعجبني في ال salade. وها انتم البنات هذه هي الخضيره ديالي. بالنسبة لهاد الخضيره هذه راه يعني واحد القوام اللي هو كبير، راه انا déjà البنات يعني درت كيلو ديال الكسكسو. بالنسبة لكم البنات نتوما غادي ديروا الخضيره على حساب يعني عدد الافراد ديالكم. هنا البنات شاركت معكم نيدو اللي كنت déjà يلاه خديته. هنا البنات راه كيجي زوين البنات الكسكسو بنيدو، انا كندير تقريبا واحد جوج كيسان هكا اللي كنوجدهم قبل، ومن بعد ملي كنبغي نسقيهم البنات نسقي الكسكسو ديالي كنضيف دوك جوج كيسان هكا ديال نيدو، كيجيو البنات يا سلام في الكسكسو، يا سلام البنات ما نقولكمش بحال درتي فيه الحليب بوليسيمو. اما بالنسبة لي انا فهنا نيدو راه كنبغيه لوليداتي بزاف الصراحة، كيحماقوا عليه داكشي باش خديته. وهنا البنات شاركت معكم المريقه ديالي، هي اختي كتشحر. ايوا البنات اش نقول لكم، الجمعة مباركة، تدخل عليكم بالصحة بطولة العمر، وكاع اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي يا ربي تحقق ليه. اش نقول لكم، الجمعة ما كتحلى الا بالكسكسو اختي ديالنا، ضروري اختي التقاليد المغربية ديالنا نهار الجمعة كضروري من الكسكسو. وهنا البنات من بعد ما طابت لي الخضيره ديالي كما شفتوا معايا، الكروم، القريعه، خيزو، هنا الكسكسو ديالي تفور البنات، فورت صافي الفوره الاولى الثانية الثالثة كما شفتوا معايا ديال الزرع تبارك الله راه جا كثير. حيت البنات انا مولفه يعني بالنسبة ليا غير انا وليداتي راه كندير غير نص كيلو البنات. هنا البنات راني درت كيلو كامل حيت بغيت ليا واللي عزيز عليا كما كيقولوا. والبنات هكا كان الشكل النهائي ديال الكسكسو ديالنا. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. كان هذا هو الغديوه ديالنا، الحمد ربي ونشكروا عليها. والبنات كانت جمعه مباركة، تدخل لكم بالصحة وطول العمر. واخا صراحة الفيديو ما تحطش في الوقت ديالو. والله البنات بزاف الفيديوهات اللي صورت ولكن ما حطيتهمش، حيت البنات ما ساليتش الصراحه، وقلت لكم راني كنت عيانه وداكشي. واخا كنصور البنات كتجيني ساهله نشعل الكاميرا، ملي كنجي نمونطي كيلقى صعوبة في المونتاج. ايوا البنات الحمد لله والشكر لله على كل حال. المهم راني بديت كنتحسن شوية بشويه. شكرا كاع اللي سول فيا، كاع اللي خلى لي commentaire، كاع اللي قال لي سكينة انت اهم. الله يخليكم ديال طولي في عمركم ويعطيكم صحيحتكم. ودائما اختي الكسكسو ديالنا والكسعات الكسكسو ديالنا ما تحلى غير مع اللبن. هانتوما البنات المساند الرسمي للكسكسو اختي نهار الجمعة هو اللبن. ايوا اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وما تنساونيش بشي لايكات ديالكم، شي كومونتيرات زوينين، ونقول لكم bye bye حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye عليكم.